إنه السعد الزيتاني. هل يتألق كالعادة أم يبخنا كالبارح؟ وذولي باش تألق. يلا سعدي. سيرشنا رشا. اللعنة. جيجي يا جيجي يا جي جي. إلى حد الآن لحظة. إلى حد الآن دخلك في العائلة. لا يسلم الشرف الرفيع من الأذى حتى يراق على جوانبه الدم. لا نعطيه فرصة. أدغرو. كمل كمل. دخل دخلة هذه ولا هكا طبيعي؟ وليد يكور في ال terrain امشي. جيجي يا جيجي يا جي جي. يعاود هذا. راهو ماهوش كياس يهديك ما عادش تحكي في اللي يجي. احنا مسؤولين دمادم ونقدو قناطرنا وكياساتنا بريمة حتى في الهواء يشدوا. هذاك يا بنتي راهو تروتوار كان راكش على روحه، وهاني باش نحكي اللي صار مادامكم فضحتونا ماني نعرفكم يا اعلام العار. هذاك من برا تروتوار ومن داخل كياس غم عليه الزفت حب يمشي للسبيطار، ومولا الكرهبة اجابه يجري في 200 مش خايف على اولاده. الكرهبة فيها ال contrat مولاها يفلس تفليس، شدوا الكياس بالكمشة حب يعاون الدولة والبوليس. في عوض نشكروه وتعلقوا له النيشان وليتوا تذموا فيه، والبخس المسؤولين حليتوا البيبان. كياس وحب يتنفس، علاش للمسؤول الاعلامي يعفس؟ الكياس كيفنا يتكسل، وثبتوا في الكرهبة تو تلقاوها مهربة المعسل. كياساتنا راهي ولادة، كياساتنا راهي ولادة، والمسؤول جداد في خدمته ويبقى ديما صيد بوقلادة. وقاعدين نخموا في الناس، عنا مخطط جديد، كل مواطن عنده كياس. الصباح كعبة تروتوار على الخواء، نص النهار فوسي مع الفطور، وفي الليل كعبة قنطرة هي الدواء. الكياس مظلوم سيبوه، التروتوار هو السبب، ابعثوله استدعاوه وبحثوه. بوذني نسمع في الكياس تكلم وقال عندي سنين نستنى يتعداش مرة بلال. ما نشوف كان في الكز ماشي جاي، حبني فيها فوف والله حب يرمينا في لطف. ما نشوف كان في الكز ماشي جاي، لا يراح فر لا دودانات يرقل تقول يسوق في الترامواي. وحتى وليدي يتعدى اما rarement ما نابش ربي بكرهبه يعشق ال location. انا الكياس في تونس نقاسي ملكزين عليا الحفر والدودانات، لا حد فيكم حكى على احساسي. المسؤول اللي غلطت يترقى وانا نقعد في السب نقاسي. شكرا شكرا سعد زيداني. وليد وال location وموضوع وليد اليوم في الشعر الحارق. سأجيب هو ال location. اي نعم تفضل. الترجي مازال 0-0 نذكره. فرصة خطيرة للترجي، رودريغو ويضيع للأسف. للأسف فرصة لا على غالب لا في السيمتري ظل ريت وحده. يلا وليد. قالوا ناس قبل أمثال شعبية وبرشا كلامهم مسطر، قالوا في الحب وقلة الأصل وحكوه على المقهور، قالوا اختم بقفصي وحاسب البطال، ربي يبارك للي يقوم الصباح مبكر، واللي يبيعك بالفول بيعه بالكشور، حكوا على الصحبة الفالصو واللي لأصحابه يتنكر، واعمل الخير وانساه راهو الزمان يدور. واحسن مثل شعبي اليوم عندي للثراد كان يتفكر، لا تعظم لا تتبلاه، بلال اليوم بلا كرهبة بين له الموتور. من الصباح قام فادد الجو عنده معكر، لا فاهم وين يشب وين يدور، هزها للصلاح في باله سويعه وتحضر. الصلاح قال له جمعة من الصباح ولا غضبان سنفور، جمعة من غير كرهبة ولا يسب ويلعن، للدايرين به ما عاد محكر، ينفخ ويربش بساقيه كيف الثور. يا خويا عندي rendez-vous مع نوفل، خايف لا نخلط مخر، تنجمش تديبانيني فيسع وتركح لي الامور. قال الصلاح جمعة من غير لا تطبل لي ولا تذكر، ما نوصل في لكمش وجه زراق مخي بالشعور، نتيح لل location. تتصلح اليوم هذا باب تسكر. طاح لل location. الله. ونسى اللي هو فضحني وعمل لي عرعور. ضحك عليا الناس كان يتفكر، وما نسيتش نهارتها فايق وماني مخمور. جبت تليفونه تذكى وقدم ووخر، قال له نحب على كربها ومعاها شيفور. قالوا له كرهها بكل مكريه، راس عام جايني في اخر ديسمبر. والاخر قال له هاو عندي تحبش تكري تراكس، سب معروف ما هو صبور. والاخر قال له يا بلال والله ما عندي، زاد تكدر. ورجع له الاخر قال له باهي هاو فما تراكتور، اضرب عصفورين بحجره، امشي بيه للخدمة وللاهل زور، واحرث بيه ارض جدك وازرع البذور. هذا المساوي يعوج فمه وقال بعد عزي نتكنتر، عيط لي نسمعوه في القبور، غطى وجهه وحب التاكسي حبس التاكسي وتنطر، جا باش يركب في بلاصة الشيفور. قال له شبيك اركب بجنبي، في ساعة راهي بدت تتمطر. ركب وقال له نعدي لك انا الفيتاسات راني مقهور. على الاقل وليد لقى location برا عاد اليوم في الحصة باش يولي يتقحطر، واكيد في العشية باش يعمل شعر ويكركرني في السطور. الله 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 الله. زوز تغييرات للترجي توا، شكون؟ يان ساس خرج ودخل وائل بوقره، اسامة بوقره وخروج سوي ودخل رائد بوشنيبه. oui. تحية لصديقي حسام العبدلي اللي كلمته بالوقت قال لي جهز تفضل. عندنا نحن بالكتيف. شكرا. كانت هذه القصيدة ليست الحدث. يلا 0-0 نعاود نذكر نتابعوا لكم في ماتش الترجي. والله يعني الترجي عندها شوية فرص، احنا تو خلطنا تقريبا. ضيع فرصة نوفل في الماتش دقيقة 69 دقيقة لعب، معناتها نجم نقول مازالوا 20 دقيقة كل فريق نجم يماركي فيها. الترجي جاته فرص والفريق الانغولي جاته فرص لواندا، معناتها تنجم توفر الماتش واحد بلاش facilement ان شاء الله لصالح الترجي. ولكن الان الامير سفيان الدهش. خليك بني آدم. الله. خليك لحظة إنسان. علاش يوم الغسرة نادم أشبدلك ألوان؟ الواش تقعد خادم وقادر تعيش سلطان، وتخمج تبدا عادم وما زال ليك مكان. البابور هو عايم يكون رايسه متمان. لسان خليه صايم ما دام نطقه صنان. خليه عالي قدرك لا تزحزحك لا رياح، وخليه يلهب جمرك وتناقش النباح، وتعيش ضوي بدرك والليل يعود صباح. ترفرف نسايم فجرك وتشوف بالمرتاح، وباب المحبة في صدرك وفي قلبك المفتاح. خليك عندك كلمة، خليك عندك كلمة والناس تمن بيك، وتكبر معاك الحلمة والحلمتو واللي حلمته يجيك، ولا تكون كيف الخرمة ودود الخرم فيك. الله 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 الله. شكون وليد؟ شكون الماتش هذا؟ يعرف روحه بالحق. معانا لهنا ولا لبرا؟ هنا وهناك، هنا وهناك، هنا وهناك. هذه كلاشات عبر الاذاعات، عبر الاذاعات كلاشات مبطنه. مبطنه والله. الله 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 الله.